مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا تمرين 21 درس ديال اللوجيك، وغنشوفوا فيه بالضبط الريزونمون بار كونترابوزي. الوغ لاحظوا هنا عندنا في لا بروميير كيسيون قال لك a différent de moins 3b a b de réel. قال لك montrer que si a différent de moins 14 sur 3b implique هادشي différent de 5. هنا بعد عطاونا هاد الكونديسيون هادي غير باش يكون المقام ديفيرون دو زيرو، حيت باش تكون a بلس 3b ما يكونش زيرو في المقام، حيت الا كان a تساوي موان 3b فاش غادي تجمع a بلس 3b فاش ترجع موان 3b جوج اخرى غتعطيك زيرو في المقام، وهادشي ميمكنش يكون. إذا نبداو بالسؤال الأول ريبونس. نبداو نجاوبو على هاد السؤال. شنو قلنا دائما دونك كنطبقو العكس ديال الثانية. كنطبقو العكس ديال الثانية 2a plus b sur a plus 3b égale 5 implique. كنطبق العكس ديال الثانية خصني نوصل للعكس ديال الأول. يعني شنو خصني ندير؟ خصني نوصل في الآخر بأن a تساوي موان 14b sur 3. هنا شنو ندير؟ بحال غادي نحاول اكسبريمي a اون فونكسيون دو b، نحاول نجبد a بدلالة b. إذا هنا نحاول نقلب على a بدلالة b، عندي جوج طرفين جوج وسطين، جهة a جهة و b جهة. إذا هنا عطيني 2a plus b égale 5 facteur a plus 3b implique donc هنا 2a plus b إلى نشاط جهة أخرى عطيني 5a plus 5 في 3 15b. هنا نرجع هاد a جهة هادي دونك قلنا غنجبدو a en fonction de b moins 5a غادي ترجع لينا هي 15b moins b implique donc هنا moins 3a égale هنا 14b. وكنبدا نجاوب ساهل هنا دونك إلا بغينا a غادي تكون هي 14b sur moins 3 دونك اللي تعطينا a هي moins 14 sur 3b. وحنا جاوبنا على السؤال ديالنا دونك بين ان العكس ديال هادشي لا نيغاسيون ديال لا دوزيام بروبوزيسيون امبليك لا نيغاسيون ديال لا بروميير بروبوزيسيون. دونك جاوبنا على هادشي. شنو غادي نكتبو؟ دونك انطلقنا حنا من هاد الطرف، انطلقنا من 2a plus b على a plus 3b égale 5 وبقينا في الاخر بان a تتساوي moins 14 sur 3b. Donc هادشي تيساوي 5 يعطينا هادشي. Donc par contraposé إلا كان هادي ديفيرون ديال هادي دونك إلا par contraposé a différent de moins 14 sur 3b implique العكس ديال هادشي implique 2a plus 5 sur a plus 3b différent de 5. Donc voilà. D'où le résultat. احنا جاوبنا على السؤال ديالنا. إذا بالنسبة للسؤال الثاني حتى هو الفكرة شوية ما غتبانلكش لا كونترابوزي، ولكن حتى هو غادي نديرو فيه لا كونترابوزي. علاش؟ أنا نقول لكم علاش. لأن هادي فاش كتقول ان او كاري سور 3 بارتونون ا ان امبليك ان سور 3 بارتونون ا ان، بحال كتقول هنا ان او كاري خصو يكون ميلتيبل دو 3. إلا كان ان او كاري ميلتيبل دو 3 باش تختزل ديك 3 مع 3 خصو يكون ان او كاري باش يكون سور 3 ابارتونون ا ان، يعني إلا كان ان سور 3 يساوي لينا واحد كا ابارتونون ا ان، يعني ان او كاري غادي يكون هو 3 كا، يعني بحال كتقول ان او كاري ميلتيبل دو 3. الوغ هاد السؤال هذا بحال قلت ليك إلا كان ان او كاري ميلتيبل دو 3 خصو يكون ميلتيبل دو 3 باش تزيد 3 مع 3 ونلقاو بحال هذا اللي في ان. هنا ان ابارتونون ا ان امبليك بان ان سور 3 ابارتونون ا ان، يعني امبليك بان ان ميلتيبل دو 3. وهذا كنا شفناه في الحاله ديال بير فاش كنقول مثلا ان او كاري بير امبليك ان حتى هو بير، بحال قلتي ان او كاري ميلتيبل دو 2 امبليك ان حتى هو ميلتيبل دو 2. الوغ هاد ميلتيبل فاش كنطلقو من ان او كاري ان دائما تنديرو لا كونترابوزي. علاش؟ يعني غالبا كنديرو لا كونترابوزي حتى هي اللي كتكون ساهله، كاين ريزونمون ديريكت بطبيعه الحال، ولكن هنا كتكون شويه صعيبه الا بغيت دير ريزونمون ديريكت. الوغ اللي ساهله هي لا كونترابوزي. دونك ان او كاري سور 3 ابارتونون ا ان امبليك ان سور 3 ابارتونون ا ان. دونك خاصنا نجاوبو على هذا بلا كونترابوزي. حيت الا بغيتي نطلق ديريكتومون من ان او كاري سور 3 ابارتونون ا ان، يعني ان او كاري سور 3 ايكال كا و ان او كاري ايكال 3 كا، ولكن شنو كيفاش غادي توصل ان؟ دونك الفكره صعيبه باش توصل ان او كاري ان خصك دير الغاسي، الا درتي الغاسي ما تبقاش دون ان.
l'ensemble n قلنا هي 0 1 2 3 4 5. إذا شنو غادي نديرو؟ on a donc نطرح من عكس هذا n sur 3 n'appartient pas à n implique. شنو كتعني n sur 3 n'appartient pas à n؟ sachant que n appartenant à n يعني n ما كيساويش 3k. إلا ما كانش n تيساوي 3k يعني n إلا قسمتيه على 3 ما غيعطيكش لو ريست هو ك، ما يعطيكش لو ريست هو 0، حيت n فاش تقسمو على ك اما لو ريست غيكون هو 0، اما n فاش تقسمو على 3 يعطيك الخارج هو ك ولو ريست هو 1، اما n فاش تقسم على 3 غيعطيك الخارج هو ك ولو ريست هو 2. اذا كاينين ثلاثه الحالات فاش كتقسم اي عدد على 3. مثلا قسمتي 7 على 3 تقسم 7 على 3 عطيك هنا 2 وعطيك الباقي 1. اذا لو ريست اما يكون 1 بحال مثلا قسمتي 6 على 3 هنا يكون الخارج هو 2 والباقي 0، اما يكون هو 0. بحال مثلا قسمتي 8 على 3 هنا يكون الخارج هو 2 والباقي هو 2، اذا الباقي هو 2. يعني دائما لو ريست كيكون انفيريور ستريكتومون 3. الا كنا كنقسمو على 3 لي ريست اما 0 اما 1 اما 2. الا كنا كنقسمو على 6 لي ريست اما 0 اما 1 اما 2 اما 3 اما 4 اما 5 حتى ل 6 مثلا 5. لأن لو ريست غيكون شي عدد باقي ديما كيكون صغار من هذاك اللي كتقسم عليه، حيت إلا كان باقي شي كبر من هذاك اللي كتقسم عليه راه مازال ما ساليتيش لا ديفيزيون بليدير. إذا في هذه الحالة n بصفة عامة إما تساوي لينا هنا في هذه الحالة 3k بلس 0 يعني 3k، إما تساوي لينا n تساوي 3k بلس 1، إما n تساوي 3k بلس 2. دونك إلا كنا كنقسمو على 3 كاينين هاد الحالات 3، إلا كنا كنقسمو على 4 كاينين 4 الحالات، إما n تساوي 4k، إما n تساوي 4k بلس 1، إما n تساوي 4k بلس 2، إما n تساوي 4k بلس 3. دونك كاين 4 الحالات. لو ريست إما يكون 3 إما هو 2 إما هو 1 إما هو 0. دونك كاين 4 ديال الحالات. فاش نقسمو على 5 كيكون 5 ديال الحالات انسي دو سويت. هنا علاش قسمنا حنا اللي عندنا الاختيار؟ إذا هنا حيت كنتكلمو على كنقسمو على 3 أولا حيت كنتكلمو على ملتيبل 3 داكشي درنا هاد الحالة 3. لو كنا كنتكلمو على ملتيبل 5 كنا غنديرو 5 ديال الحالات. إذا هنا غندير إلا كان n sur 3 appartient pas à n كتعني n n'est pas un multiple de 3. n n'est pas un multiple de 3. n'est pas un multiple de 3. ماشي multiple de 3. وإلا كان ماشي multiple de 3 هما هاد الحالات هادو بجوج، يعني ما كاينش هاد الحالة هادي، وبالتالي كاينين جوج الحالات، إما n égale 3k plus 1 إما n égale 3k. Donc n, donc il existe k appartenant à n tel que حيت ماشي multiple de 3 يعني غيكون n إما تساوي 3k plus 1 و n تساوي 3k plus 2. علاش ما درتش 3k plus 5؟ 3k plus 5 راه اصلا كترجع على 3k plus 2، حيت الا كان n تساوي 3k plus 5 هي 3k plus 3 plus 2. دونك هذه هي 3 فاكتور 4 plus 1 plus 2، اذا هو واحد 3k بريم plus 2. حنا نبقاو اصلا عاقلين دائما فاش كنقسمو على 3 لو ريست اما 1 اما 2 اما 0، يعني ما كانش 0 غيكون 1 و 2. فاش كنقسمو على 15 لو ريست اما من 0 حتى 14، الا ما كانش كاينه 0 غيبقاو ديك الحالات الاخرين كاملين. وبالتالي هنا شنو غادي نديرو؟ دونك غادي نكملو الخدمه ديالنا، نكملو الخدمه ديالنا عادي. الا كنا فهمنا هذه غادي نكملو الخدمه ديالنا. دونك فاش كيكون n sur 3 n'appartient pas à n كيكون n n'est pas un multiple de 3، يعني n كيكون كيتساوي شكل 3k plus 1 و n égale 3k plus 2. شنو غادي ندير؟ انا باغي n au carré. دونك implique n au carré تساوي دونك اولا implique il existe k appartenant à n tel que n au carré، donc partie au carré غادي يكون هو 3k plus 1 au carré ou n au carré تساوي 3k plus 2 au carré. Implique donc il existe k appartenant à n tel que n au carré نشرتي هذه غادي 9k au carré plus 5k plus 1 ou n au carré égale 9k au carré plus 12k plus 4. donc là نشرنا هذه. implique شنو هنا il existe k appartenant à n tel que هنا n au carré غادي يكون كيتكتب شكل 3k، دونك يساوي 3 فاكتور 3k au carré plus 2k plus 1 في الاخر، و
ان او كاري غادي يكون هنا نفرقها 3 دونك غادي يكون هنا هو دونك الى عملتي 3 غادي يبقى 3 كا او كاري بلس هنا تفرقها 3 4 بعدا ترجعها 3 بلس 1 باش يكون لو ريست هو 1 حيت فاش يفوت لك حنا كنقسمو على 3 اذا الا كان لو ديفيزور لو ريست اكبر من 3 كنفككو ديك لو ريست هنا غادي يعطينا بحال هكا 12 كا بلس 3 بلس 1 غادي يبقى بلس 1 وعاد بلس 1 في الاخر الا شرطي هادشي غتلقى هو هذا دونك في هاد الحالات بجوج كيعني ان او كاري ني با ان مولتيبل دو 3 اذا في هاد الحاله بحال كيتكتب شكل 3 كا بريم هذا هو كا بريم او 3 كا سكوند هذا هو كا سكوند بلس 1 دونك في الحالات بجوج اذا ان بريم ني با ان مولتيبل دو 3 ني با ان مولتيبل ماشي مولتيبل دو 3 وإلا كان ني با ان مولتيبل دو 3 امبليك ان او كاري فاش غنقسمو على 3 ما يكونش كينتمي ل 1 إلا ما كانش ني با ان مولتيبل دو 3 ما يكونش كينتمي ل 1 دونك شنو انطلقنا من 1 sur 3 n'appartient pas à 1 وصلنا في الاخر بان 1 au carré sur 3 حتى هو n'appartient pas à 1 دو إلا درتي العكس ديال الثانية العكس ديال 1 sur 3 n'appartient pas à 1 وإلا كان 1 sur 3 appartient à 1 implique بأن 1 sur 3 حتى هو appartenant à 1 إذا هنا لو ريزونمون باغ كونترابوزي دونك هنا اللي صعب شي شوية هو في هاد الميلتيبل دونك خصنا نكونو عارفين عفاكم هنا باغ كونترابوزي هنا باغ كونترابوزي contraposé من طبيعة الحال d'après la contraposé إذا هنا عرفتم كيف ما قلنا خصنا نكونو عارفين هاد البروبريتي هادي مزيان فاش كنقسمو واحد أ على واحد بي لو ريست هو ار دائما ار كيكون ما بين 0 و صغر قطعا من بي يعني شنو؟ يعني فاش تقسم مثلا اي عدد ان كتقسم ان على 3 لو ريست هاد ار كيكون ما بين 0 و صغر قطعا من 3 اذا شكون غيكون لو ريست غيكون اما 0 اما 1 اما 2 فاش كتقسم على 5 تيكون لو ريست ما بين 0 و 5 يعني ستراكت هنا وهنا او ايكال يعني اما 0 اما 1 اما 2 اما 4 اما 5 كاين 5 د الحالات إذا وفاش تقول مثلا 1 sur 3 appartenant 1 au carré sur 3 appartenant à 1 بحال كتقول 1 au carré multiple de 3 علاش؟ شوفوا معايا لا داليكو فاش تكتب 1 au carré sur 3 appartenant à 1 يعني بحال 1 au carré sur 3 كيتساوي لينا واحد كا اللي كينتمي ل 1 إذا 1 au carré شنو غادي يكون كيساوي لينا 3 رجع جهه أخرى 3 كا إذا كان 1 au carré كيساوي 3 كا يعني 1 au carré راه multiple de 3 لاحظوا كيساوي 3 كا راه multiple de 3 يعني هاد الكتابة هادي بحال قلتي 1 au carré multiple de 3 implique 1 multiple de 3 وهادي درناها في الحالة ديال جوج فاش كتكتب 1 au carré sur 2 appartient à 1 implique 1 sur 2 appartenant à 1 بحال كتقول إلا كان 1 au carré multiple de 2 حتى 1 multiple de 2 بحال أيضا كتقول إلا كان 1 au carré pair حتى 1 pair وهادي بيناها قبل كنا درنا فيها لا كونترابوزي إذا عقلوا معايا مزيان نرد عليكم على هادي دونك انتهينا من هذه الحصه هذه ميرسي دو فوتر اتونسيون نتلاقاو الحصه الجايه ان شاء الله باش نشوفوا لي زوتر اكزرسيس ميرسي